السلام عليكم. في هذا الفيديو ديال SQL من السيري SQL سيرفر. في لي فيديو اللي فاتوا شفنا كيفاش نكريو اون باز دوني، شفنا كيفاش نكريو اون تابل، نسوبريميو اون باز دو دوني اي اون تابل اي كريي اون كلي بريمير. شفنا لي 3 شوف الطريقه، 3 طرق ديال الكرياسيون ديال كلي بريمير. دابا غنشوفو لي كلي اترونجير. اون كلي اترونجير باش نفهموها خاصنا بعدا اول حاجه نكريو اون اوتر تابل باش حيت هي خاصها مينيموم دو تابل. كريي تيبل غنقول ليه جروب، حيت كيما كاين ان اتيديون تاب ولا نقول ليه فيليير بانتيز، حيت اتيديون راه كل اتيديون عنده اون فيليير. نقول ليه ايدي انت نوت نول ايدونتيتي قلنا باش نقول ليه اوتو انكريمونت، يعني كل مره يعطينا يبدا بواحد وكل مره يزيد واحد. لي نون ديال الفيليير دي انفارشار هو قلنا كاركتير فاريابل، كنعطيوه شحال من كاركتير بغينا. باغ اكزومبل لو نو نقول ليه 50 كاركتير في ماكسيموم. نقول ليه نوت نول حيت ما بغيناش يعطيونا ان شون اللي هو خاوي في لو نو. سامبلومون نقول لي ابريفياسيون، باغ اكزومبل لابريفياسيون ديال فيليير هي اون انفارشار. في لابريفياسيون نقول ليه وي كاركتير ماكسيموم، هي نوت نول. بون قلنا ملي غنكريو بغينا نكريو اون كلي بريمير، حيت كل طابل عندها اون كلي بريمير ديالها. عندنا لي 3 ميثود دابا، حيت حنا باقيين في لا كرياسيون نستعملو لا ميثود لي سامبل. عوض نديرو التر تيبل سامبلومون نديرو كونسترانت بك. قلنا خاصنا نقول لي بك يعني بريماري كي تيغي باش نقول ليه فيليير، يعني بريماري كي ديال فيليير. كنقول ليه هاد لا كونسترانت دو تيب بريماري كي وهي كاينه في ايدي. بون دابا ملي غنكريو هاد لا طابل غتكري هنا لا طابل فيليير. هاد الفورين كي اش كنديرو بها؟ باغ اكزومبل كنليو بها دو طابل، كنديرو اون غولاسيون ما بين دو طابل. حيت باغ اكزومبل ان اتيديون خاصو يكون عنده ان فورين كي، خاصو يكون عنده اون فيليير. يعني باغ اكزومبل كل اتيديون نديرو ليه ليوه مع اون فيليير، و اون فيليير عندها اون ليست ديال اتيديون، يعني اون غولاسيون ان ا بليزيور. الا قرايتو باغ اكزومبل في اليو ام ال هادي اون غولاسيون ان ا بليزيور اتيديون عنده فيليير وحده وفيليير عندها بليزيور اتيديون. باش كنطبقوا هاد ان ا بليزيور اللي كتكون فيه الان، يعني اللي عنده اتيديون حيت عنده اون سيل فيليير، كنزيدو ليه ان شون اللي نسميو هاد لو شون اي دي اف باغ اكزومبل، يعني الاي دي ديال الفيليير. وفي لو تيب كنديرو نفس التيب ديال الاي دي، يعني غنديرو ليه حتى هو انت و نوت نول. ما كنديروش هاد ايدونتيتي، كنديرو ليه غير تيب، يعني انت ولا ان فارشار ولا دات، كنديرو ليه نوت نول 1 فيرغول. و كنزيدو لا كونسترانت هنايا ديال الفورين كي ولا كلي اترونجير. كنقول ليه لا بروميير ميثود كسامبلومون كنقول ليه هنا كنقول ليه فورين كي ريفيرنسز، وكنعطيوه ليدي ديال الطابل. كنقول ليه فيليير
entre parenthèses يعني table filière le champ id. بون كيقول لك هنا كيعطيني ليغور حيت الفيليير باقي ما كرييتهاش. اول حاجه نديرها هي الاولى قبل منه لي او لي فيليير. بون دابا كيعرفها راه غنكريوها كيبقاش يعطيني ليغور. هاد فورين كي ريفيرنسز كتقول لي بان هاد ليتيديون هاد لو شون اي دي اف كنحطو فيه واحد ليدونتيفيون ديال الفيليير اللي تابع ليها. باغ اكزومبل تكون عندنا ان فيليير تي اس تي دي اي développement informatique ou l'abréviation TSTDI ou l'identifiant par exemple 1 هاد EDF هاد l'étudiant الا كان عنده الا كان تابع الفيليير TSTDI غنديرو ليه EDF واحد كيساوي واحد يعني ليدي ديال الفيليير. لا ميثود الاولى بحال البريماري كي ما كنستعملوهاش حيت ملي كنديروها ديريكتومون في البروبري في الشون ما يمكنش نعطيوها سميه. ملي ما كنعطيوهاش سميه ملي غنبغيو نوصلوا لي فيديو ديال السوبريسيون ما يمكنش لينا نسوبريميهم حيت كنسوبريميو بالنو. خاصو باغ اكزومبل كنسوبريميو بي كا ايتيديون ما يمكنش لينا نسوبريميو اون كونسترانت اللي ما عندناش ليها السميه ديالها. لا دوزيام ميثود اللي هي اون ميم طون ديال الكرياسيون بحال كيما كنديرو كونسترانت بي كا بريماري كي كنقول ليه كونسترانت اف كا يعني فورين كي سميه ديال اللي كياخد وسميه اللي كيعطي. اللي كياخد هو ليتيديون هو اللي كياخد ليدي واللي كيعطي هو الفيليير هي اللي كتعطي ليدي ديالها. دابا كتعطي الفيليير كتعطي ليدي ديالها وكياخدو ليتيديون كيحطو في اي دي اف يعني فيليير. كنقول ليه كيما انا كنقول بريماري كي هنا كنديرو فورين كي كنقول ليه هاد فورين كي فين كاين كاين اللي كياخدو اللي كيغوسوا الفورين كي هو اي دي اف يعني كنقول ليه ما حدنا في نفس لا طابل سامبلومون كنقول ليه اي دي اف ولكن كنقول ليه كي ريفيرونسي يعني كياخد من عند من ريفيرنسز يعني كياخد سميتو لا فالور من عند فيليير اي دي. ما حدنا حنا خدامين في الاتيديون خاصنا نقولوا بان راه مشينا للفيليير نقول لي فيليير لو شون اي دي. بون هنا كيقول لي ايرور حيت خصنا ان فيرغول. دابا خدام هادي في الا كنا اون ميم طون حدنا كنصايبو لا طابل. لا تخوازيام ميثود هي فكم كما درنا في التر تيبل كلي اترونجير كنقول ليه يوز ايكول يعني سير خدم ليا في ايكول التر تيبل اتيديون يعني موديفي لا طابل اتيديون اشنو غدير اد constraint fk étudiant filière. Bon, simplement كنقول ليه foreign key بحال دابا في كنخدمو على طابل étudiant ما عنديش غنقول ليه منين جبتيها لكن ريفيرنسز هاد ريفيرنسز خصنا نقول ليه حيت خدامين حنا في étudiant خصنا نقول ليه سير الفيليير وجيب ليا ليدي ديالها. بون هادي هي لا تروازيام ميثود هادي كنستعملوها الا كنا باغ اكزومبل حنا دابا كرينا لا طابل ايتيديون ميمكنش لينا نستعملو هادي خاصنا نستعملو التر تيبل حيت لا طابل ايتيديون ديجا كريي.
ولكن حنا باقي ما شفناش كيفاش نموديفيو اون طابل دو دوني، اون طابل ديال الباس دوني باش نزيدو لها اي دي اف. غنمشيو سوبريميو لا طابل، نقول ليه سوبريمي هاد لا طابل، نعاودو نكريوها سامبلومون، حيت باش نكريو هاد الاي دي اف نزيدو حتى هو. اذا نكريو الفيليار، حيت الا مكريناهاش شوفوا هنا نديروها، نشوف واش غيقول لينا دابا. يقول لي اكزيكوتي، يقول لي ليرور. ايرور علاش؟ يقول لي فورين كي ريفيرونسي اون طابل انفاليد اللي هي فيليار. كيقول لي الفيليار راه ما كايناش، هاد فورين كي راه كتريفيرونسي اون طابل فيليار اللي ما كايناش. خصنا نكريوها هي الاولى باش نكريو لا طابل اتيديون. يقول لي كوموند ريوسي. الا مشينا لا باز دوني ديالنا، مشينا لايكول، مشينا لو طابل، كيبان لينا اتيديون و فيليار. في لي كلي في الفيليار عندها اون كلي بريمير فيليار، و في اتيديون عندها اون كلي بريمير اتيديون و اون كلي اترونجير اللي هي سميتها اف كا اتيديون فيليار. و في لي شون عندو لي دي، وكيبان لك لي دي راه بي كا يعني بريماري كي، و الاي دي اف راه هو فورين كي. بون الا درنا في هاد الاي دي اف درنا لي باغ اكزومبل ان فارشار في الكرياسيون، واخا يكون هاد لاطابل كاينه، كيقول لك بان هاد الفورين كي اي دي اف خاصو يريفيرونسي ان شون اللي هو عنده لا ميم تيب، يعني ان نينت كي ريفيرونسي ان نينت، ماشي ان فارشار كي ريفيرونسي ان نينت. حيت سامبلومون هاد الفالور اللي غتكون هنايا غنحطوها هنايا. بون في الفيديو الجاي غنشوفو كيفاش قبل ما نشوفو كيفاش غنموديفيو اون طابل، نشوفو كيفاش نسيريو لي دوني ديالنا في اون لين في ليتيديون، باش نشوفو كيفاش هاد البريماري كي وهاد الفورين كي كيفاش كيخدموا.